ولا سولتيني شناهي هاد الحاجه، غنوض نمشي بحالاتي. نوضوا كاملين بحالاتنا. حتى واحد فيكم ما واقع وحصل بحالي. المدرب خلى فالو. يديك كتبقى ديما شاده على قلبك. كنعيش نفس السيناريو اللي عشته في la Côte d'Ivoire. خصني نحبس دابا، خصني ندير نقطة ونسكت. خصنا مساعده. وهذاك المدرب اش يدير؟ راه مالي باقي ما تلاقينا لا مع جاكسون لا مع ادم ديالو. اش من كره بغيتيني ندوي معاك فيها؟ بنا ضعاف. زدنا الكارثة كبيرة وسط ارضنا، من هنا امكانياتنا بسيطه، بلا ما نقول شي حوايج اخرى. المشكل اللي كان هو ان حنا كنا كنربحوا. غنجبد عنا الصداع، غيخرجوا يقول لنا راه كان الشتا والبرد، صافي راه غادي دماغي غادي bloquer لي. لا، ما خصنيش نموتيفيهم. خاص تبقى تهضر مع راسك، واش تيخاف منه ما ولا فاصل. واخا يكون حاكم لك خوك، عزاؤنا واحد. نبيل بشقو. يا سلام. سعيد فتاح. يا سلام. حمزة بوصوق. يا سلام. démarrer démarrer قبل ما يجي فتاح، démarrer. نواري قبل ما يجي هذاك فتاح دغيا. شو هو هنا هاد النهار هذا؟ فرق شكون؟ مولاي كاكي الغزال. فتاح الحبيب. قولي شنو سميت هاد الفرونس؟ entre parenthèses، فهمتي؟ لا سبيزي طلب من قدام، صافي مشينا ياك. درنا حمزة ديال دير طلق دير لينا. صاحبي باش تزيد. وتزيد صاحبي، والله ما كيعرف دير اكغيك اللي ما بغيتش تبانوا فقراء نتوما، الله يلقى لي. هاد المرة ديجا تبان لك الكاميرا 3 D عندي هاد الكاميرا، فهمتي؟ و l'écran automatique هذاك الشيء. عطاك تيل. 12.3 Android Auto، فهمتي؟ Android. والله سعيد راه كتفريني بوحدي، كتقرب الطوموبيل كتفريني انت، راه حتى رجليك ما كيوصلوش لل frein. عكاز يا عمي. راه مشموم دابا، فهمتيني؟ نقدر في اي لحظة نحطكم. شحال ديما صقت انا هو من 47 نهار اعتزلت ما صقت. تبارك الله، ما كتعرفش تصوت. كسيري لك. الكوسانات كويره سعيد. انت ما عمرك لبستي الكويت. الكاميرا خدمتها سعيد. انت ما مسطي، ضرب شي تصويره اخا حمزه. دابا stationner خلينا. شي اش هاد الاير هادي بعدا؟ واه انت الكاميرا جنابك توريهم لك اخويا سعيد. درتو لي الضباب، هذاك النفس ديالكم الخانزه درتو لي الضباب fond هادي، فهمتيني؟ تقدر تكون مخنوق كاع وتستنشق مامورة كاين هنا مامور بلا ما تريني كاع شب. وغادي نمشيو باش نربحوا العشرين توني ديال l'équipe nationale، التصفيقه ديال حمزة العزيز على حمزه. ها هما العشرين. فرفر الفوق وانا نفرفر التحت. صافي. فهمتيني؟ نديرو ها. حط صبعك. ها شكون سميتو؟ سميتو العروسي. العروسي العروسي. العروسي حمزة قال لك 3 ans d'entretien. مبروك العروسي حمزة، الي حمزه. حمزة هو توالي. مرة اخرى غتمشيو تكتبوا لنا في commentaire في هاد ال publication اللي كاينه دابا في انستغرام en collaboration مع Kia Maroc، information ولا option قلناها على Kia Sportage في هاد السركيله هادي، والشروط خصكم تكونوا abonnés ل Kia Maroc في انستغرام. برافو على الجراد. والله الا 20 غشت، والله الا مريم 20 غشت انا. تعادل والبرد. تعادل ديال المانط نيت، درتي لنا الدرب هذا في الميديتي. والله راه كنصوروا في الزنقة حنايا. ريح ريح، عاوتاني بديتي. لوح لوح الصابه لوح. شنو هو هادشي؟ شوف انا نتسرعفك. والله. تعيش معنا راس العام اخويا، صافي. يلا الصابه حمزة، والله تنجاره. ريح، انا تسحب راسك في ازيلات، ريح اصاحبي ريح ما اشرف اشرف، جيب جيب شي خي الزون نزرع سعيد في نيفو، ندير ليه رجل الثلج. شعري مقاد بعدا. الشتا ما عندكش. كنسمع خليه. والله يجي بزاف وحق الله العظيم. دابا شنو هو الحل ديال هاد الاستوديو اخويا حمزة؟ شنو هو الحل؟ الشقاق الشقاق. الحيط حرش. هذا البحر، هذا البحر هنا. جا داك الحيط حرش. ما تبيعش دابا الدار، ما تبيعش. صافي صافي، هنينا خويا، راه حنا خير متعادلين، راه البلاد كلها حازنه. صافي عباد الله فرحانة. انت اش ما فرحان؟ راه عباد الله تتقول ماشي قبيلة انا ماشي سطيت الجمهور بعدا اخويا، سطاوني اخويا حمزة قبيلة والتعادل ودات هاد الكاميرا ودير لهم ها. باغي يتصور. خصو يبكي، انا نخنزر نعير انا في هذيك الكاميرا نعير. لا ماني glace، واخا جيب شي عصير. برد برد قرعه الماء حمزة، بنتي سخونة عندك ديك القرعه. خلي نيكو يسخون اخويا، نيكو تبرد ليا مع راسك. دير دير نيكو دير او. راه كاين سميق ليه هذا وبالك تنش عليا هذا هنايا بحال ما عرفت دابا داير فيها هو زعما راه. انا خويا جيب المعدات ديالي هما حدايا. À l'aise، نعس بالسخونيه انايا، والله الا نعس بالسخونيه. هز معايا اخويا اشرف، هز معايا، هادشي راه ثقيل. انا كنت راه يكون سخون. كنت تحرق انا اخويا. دير واحد نبيل ملي سخون شوية اخويا. الله الله الله. سخون ياك اخويا؟ شنو هو هذا؟ شنو؟ هو sauvage automatique. متوحش. طيب حمزة يولد دابا حمزة. السويطار نسخن لك هذاك السويطار، والله ما تخاف، الراجل نسدم وندير لك هذا اخويا حمزة. I in the mood. ياك ما والله الا عندي ال mood، والله العظيم. So leave me alone. فهمتي اش قال لك؟ اش قال؟ جيب لي شي حلوة بعد امود، ما فهمتيش. واخيرا بعد عامين اخويا حمزة ديال التبروري هنايا وديال ديال لاسكا عامين. عامين ديال لاسكا، دايكو كتجيب لينا ال chauffage. Thank you، thank you، thank you، thank you. Thank you دايكو. اخيرا غنسخنوا، اخيرا بعد سنوات من سنوات ديال الروماتيزم. ما عندكش الصاد، انت راه في الصاد وكاين البرد عندك، انت في الفعال هذا. Donc نمشيو نشوفوا شكون اللي ربح معنا تلفاز من عند دايكو. يلا هو. ايوا. يلا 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 يلا، هادو كاملين شوف صحاباتك سعيد، هادو اللي كي جنات لا. لا. في تيم. فتيتيم. في تيم 01، في تيم 01 اللي طاقات جنات الخير وحلوم حليليم في تيم حليليم. تاكدوا من تاكدوا واش تاكدوا من الصور الخليعة اللي عند اشرف التليفون. ومن عند التطبيقات الخليعة اللي مابوني لدايكو، مابوني لدايكو، برافو. في تيم 01 اللي كتربح تلفاز، كان غيدي سعيد ولكن الحمد لله. قلنا الصراحة كاملين. مابوني لكلشي، صافي. وداك اللي تحت من اخر. خلينا هادو كونتات اللي تحت لعل وعسى ما ربنا نعقلوا عليهم تا هما. ما ربنا. ماريا راهي. ماريا هتسالو شو تاجوتيو. البارح هذيك. شو صار كيقرب؟ سعيد تيقرا. دراري واحد عارفة ال compte. كيفاش تكتب. دراري واحد ال compte انا راه باللي راه مشات لي واحد je t'aime، ما باش نقول لك. وفي حلقة اليوم غادي نربحوا دائما مع دايكو cadeau جديد اوه. اخويا على الله مادام. Aspirateur. عطيها حمزة ياخذها حمزة. دراري مكنسة كهربائية بدون سلك للربح. القضية سهلة العشران، غادي تدخلوا دابا العشران la publication اللي en collaboration مع دايكو، غادي ديروا like لل post، تابوناو لدايكو، طاكيو جوج ديال عشرانكم باش تربحوا معنا ان شاء الله مكنسة كهربائيه. المغرب كان مول اليوم. مو حلو. اليوم يمكن لعبنا ماتش oui نعم. جربنا راسنا اليوم مع ماشي مع شي فرقه. انا مش حشارك معاكم. وشنو؟ جاي نريح فيكم، تصنت التحاليل ديال خويا سعيد ديالك نتايا. علاش مالك؟ واحد متتبع ديال الكره في التسعين، انا بحالي بحالكم دويت بزاف. سير القهوة الناس وسير نيت خدم. الناس هي تتشكى. علاش تشكى اخويا حمزة؟ تشكى وقالوا لك اخويا تنقاطعك بزاف، انت ما كنخلوكش تدوي. دوي انت اليوم اخويا وخليني انا سعيد نصدق. مقاطع هو اصلا. وانا ما عنديش الكانه، ما عنديش الكانه، وهذا الشيء اللي لا حمزة أخويا. تنحس براسي بحال تنتعاود. حنا ما عندناش واحد الحاجة من ديما تنقولها لك اخويا نبيل، ولا سولتيني شنو هي هاد الحاجة غنوض نمشي بحالاتي اللي ما عندناش، وخليني نتفرج الله يرحم والدي. شنو ما عندناش هاد الحاجة في المنتخب؟ انا تنقول لك غادي نوض. لا انا ما سولتكش انايا. المهم انت ودير معنا الاشارات بعدا. انا نقي. اشارات، دير معنا اشارات. نوضو كاملين بحالاتنا، علاش انا ما يهضرش حمزة؟ علاش انا نهضر قادر بوحدي انا؟ ما بغيتش. وشوف انا كتفهم كلشي كاعي. بغيتش. ما كاع ما عجبناش الحال، ولكن عادي يا صاحبي، شنو هو هذا؟ ما فهمتش دابا اش بغيت. ما عجبناش الحال. ها علاش الناس اللي ما انا ما باغي زعما حنا في هذا البرنامج يمكن قليل بزاف انا في اللي كان واكل العصا، حتى واحد فيكم ما واكل العصا بحالي. علاش اخويا حمزة كتقول رايك؟ الناس معاك وكاين الناس كره هذه، كاين اللي غيجيب معاك، كاين علاش نزيد ناكل العصا؟ شوف، علاش شحال هذيك كنا كنقولوا راه ما لعبناش ماتش كبير، خرجناش عند فرقه صحيحه، ما لعبتي مع فرقة تيستيناش. متوسطه دابا ماشي تا دابا راه ماشي تا صحيحه. ها علاش حنا ما نرجعوش كنقولش هادشي باش نقولوا واه حنا راه قلنا، ما on s'en fout، فهمتي؟ نقولوا ما نقولوش، يكون عندنا الحق ما يكونش عندنا الحق، حنا كنجيو كنديروا واحد الحاجة هنايا اللي كنستمتعوا بها. كنقولوا حنا تايقين بان هذا البرنامج كل واحد كيقول الافكار اللي عنده في راسو، حتى شي واحد ما عنده شي tuyau ولا عنده شي تسرب، حتى شي واحد. داكشي علاش الناس تاقوا فينا وكيتفرجوا فينا على قبل هادشي، ماشي حيت كندخلوا في المنتخب، لا، حيت كنعطيو راينا بصراحة في المنتخب. كاين فرق كبير ما بين انت باغي، راه المنتخب فاش كيربح، فاش تكون prestation كبيرة راه كتكون bénéfique لينا اكثر من باش الناس يفهموا. راه المنتخب كيتاهل، كيوليو عندنا حلقات كثر، زعما لا بغيتو تاخذوا من هذا le point كاع. mais هنا كنا كنقولوا راه كاين مشاكل، و كما قال حمزة كاينه واحد الحاجة يمكن ما عندناش منتخب. انا يمكن عرفتها، انت عرفتيها؟ لا، قول، فيدوني معاكم. واخا اليوم سعيد، اول ماتش صحيح، اول مرة نشوفوا الدراري ديالنا كيتعذبوا، اول مرة نشوفوا راسنا لاعبين مع فرقه ب les transitions، ب le jeu de position اللي بغيتي، كلشي لعبات لك كلشي اليوم، حطاتك في جميع les situations، حطاتك في جميع المواقف، كاع عطاتك البالون، خدات من عندك البالون، دارت لك bloc médium، طلعت لك ال bloc، حنا دارت لك اللي كلشي. دايرين ال bloc با، حنا اللي ولينا دايرينه. شنو وقع اليوم؟ شنو؟ اش نقول لك اخويا نبيل، كما قلتي اول ماتش جربنا راسنا مع فرقه ما نقولوش صحيحه بزاف، ولكن تتحس بها فرقه واقفه. ترى ماتش ديال ال demi-finale هذا لعبنا اليوم. oui. ترى مزراوي تحدث في عينيه. واحد احسن. ترى بنادم تكرفص اليوم. بوحدو. مزراوي راه ما عندوش عليه. شوف، حتى المدرب خلى فيها اليوم، حتى les choix عاودوا نهضروا عليها عاوتاني، نهضروا على نفس les choix. لعبنا mi-temps مزيان. même ماشي pas ديك مزيانه. quelques éléments كانوا مزيانين، même pas. ماشي غير متناسقه زعما. انا شرحوا لي السيباري اش كيدير في la gauche، وشرحوا لي امرابط اش كيدير في كتبان لك ارتجاليه، فهمتيني اش بغيت نقول لك؟ فوضى، فوضى غير صحيه، ماشي négative، فوضى négative. استحواذ عقيم، فهمتيني، في مناطق غير مؤثره، فهمتيني اش بغيت نقول لك؟ des choix ضعاف. oui. هذا شي des choix ضعاف اللي بغى يتقلق. مع بعضياتهم، ما هاد اللعابه راه واعرين، ما موظفينش مزيان. انا اسمح لي، انا مخلوع. اخويا، ما منسجمينش. انا كنشوف انا كندوي على groupe اللي عايش مع بعضياته عام ونص والفوق. عام لعبتي عام ونص. ما تنقول لك وسط ال terrain. اما برا ال terrain راه كيجونغليو مزيان، راه كنشوفوها في فيديوهات ما كيطيحوهاش. c'est vrai، c'est vrai، خصنا يعني كانت شي حاجة خصها تبدل، خصها تبدل دابا. شتي des automatismes اللي محفوظين باينين، des déplacements اللي كتليبيري فيهم des espaces فين كيمشيو فيهم الاخرين. شو direct. اجتهاد ومرابط كيطيح وسط les deux défenseurs باش يعطي. ما كانش اليوم اخويا. باش تاكسبلواتي la largeur ديال ال terrain كامل، ودوك les ailiers ديالك كيدخلوا كيولوا des faux ailiers باش يعطيو واحد التفوق نسبي في ال milieu terrain ويقربوك لل poteau ساعة. ما ابي statique الدراري، ما كاين حتى شي حاجة في الصراحه. milieu بعدا راه ما كانش. اللي واعد نيل. نيل مزراوي. نيل واحد من الرجال ديال المقابلة اليوم، كون ما كانش هو اليوم في ال milieu terrain خويا كنا غناكلوا العصا. غنخسروا، كنا غنخسروا. غنخسروا. كنا نخسروا. راه كنا نخسروا بهذا الاداء. راه شوف، تعادلتي بخطا ساذج، manque de responsabilité ديال l'adversaire. ديال قسامه. ديال قسامة اللي بالمناسبة راه l'adversaire حتى هو راه بدل النهج ديالو اليوم، راه كاع هذوك الاخطاء اللي دار في ال premier match راه ما عاودش دارهم. تعلموا. راه دار لك هذاك، دار لك كانوا احسن. قسامة مشى دا arrière gauche باش يحرر هذاك كوليبالي ولا هذاك ما عرفتش سميتو، داك l'arrière droit ديالهم، داك ويو داك اللي كيطلع بزاف، وشنا quand même ما طلعش بزاف. ديابي راك شتي اش دار لينا اليوم. ودومبيا. دوك دومبيا اليوم. دومبيا اش دار؟ اللي قلت لك اليوم. ثمانية. عقلتي قلت لك اليو ديونغ ودومبيا راه لقاو معاهم مشاكل في milieu terrain، راه زاد معاهم حتى داك النمرة 10 تا هو. وداك داك سينايوكو. سينايوكو. راه ما وكاع ما دخل لك توري. ما وقفش والله ما وقفش. ولكن حمزه، حنا خويا خلي بنا ضعاف. انت ما عندكش حلول يا سعيد. رابط اخويا راه ما جاش اليوم. ولكن قبل ما ندوي tactiquement، انا اليوم انا نقول لك مشيت الهجومي ديالك. ما كانش. انا جاي. واحد يبان لك كان تيدير الفرق. ما اليوم هو دياز. مفهومش، ماشي ما كاينش، ما مفهومش اصاحبي. ما عندك des choix صاحبي، عندك des choix اللي تخلق بهم فوضى. قلت لك راه خصك تخلق فوضى في الهيكل ديال الخصم. عندنا عندك اخوماش، عندك الزلزولي، واخا الزلزولي ما نبدا كتحش بيوسف. ما كتحش به لاعب بهذيك الثقة اللي لعب بها بالاولمبيات، ديما كتحس به مقيد مع وليد. اسمح لي، خاصو يلعب هذاك اخويا حمزة من ديما تنقولها. خاصو يلعب. بدا خاصو بيوسف. يلعب. un بدا profil بيوسف يعاونك. un profil اللي كيمزج ما بين يعرف يلعب بظهره ويعرف يلعب في l'espace. ويعاونك وشحال jeu de tête. شوف وشوف شحال ديال les jeux de tête، شوف شحال ديال jeux de tête اللي ربح. اللي ربح، شحال ديال les déviations ربح. واش اخبارك بانه بدا كيرجع لل milieu باش ياخذ الكواري ديال الجول؟ انا صلاح واش الدين. الشيء حمزه، الشيء le point هذا. صلاح الدين، نتايا عولتي على la vitesse ديالو انت وعلى الضربة ديالو، هادو هما les deux qualités اللي عنده. ما باش ما نكونوش techniquement مختلفين. شويه. ما techniquement تبارك ما moyen. عادي، très moyen، فهمتيني؟ عطيت الله، فهمتيني؟ يعني sous pression ما كتحسش به يقدر يخرجها من المناطق، التعامل يدخل ديالو بالكره، rapport avec ballon شوية عادي. عادي. باش ما نكونوش متحاملين بزاف. كتر من السيد athlétiquement، physiquement عنده la qualité، غين سريع بزاف، حتى تيقدر في الارتداد يرجع دغيا. يرجع دغيا، عنده ضربه مزيانه، عنده patte مزيانه، ما بانش، ما عطانا حتى شي حل في الوقت اللي كان خصك تكون flexible كمدرب، تعرف les qualités اللي عند les joueurs ديالك، الماتش كيفاش كيديبلوكا، شنو خاصو نزيد مهاجم تاني حدا الكعبي اللي هو يوسف أش اللي كيضرب بالراس، نقلب نخرج انا صلاح الدين، ندي مزراوي à gauche، ندخل نعتمد على العرضيات ديال الشيبي، ندخل اخوماش يخلق لي الفوضى تمايا، نكثر الحلول الهجومية ديالي، نخلق هذوك مالي ما نخليهمش يبقاو يخرجوا حتى من المناطق ديالهم، واخا يديك كتبقى ديما شاده على قلبك في les transitions، لان la défense ديالك plus هذاك ال sentinelle راه كيديروا كوارث، لا ما قادين يخرجوا بالكره، ما قادين يدافعوا. علاش حمزه؟ يا ربي ما الله يخرجها. حنا وسط la compétition، انا ما اش غنقول لك، انا كنشوف لوسين، ما باغي نكون انايا اخويا نبيل متفائل وبغيت نكون انا فرحان دابا كاين هادشي. ولكن اللي كنشوف انا الصحاح كلهم حسموا التاهل ديالهم، وانا اللي صاحب الارض والمرشح رقم واحد كنعيش نفس السيناريو اللي عشته في la Côte d'Ivoire. okay، انا وانا ما هادشي قايلو عامين دابا. شنو بغيتيني ندوي معاك دابا؟ نزيد خصني نحبس دابا، خصني ندير نقطة ونسكت، صافي كملوا، انا غندير القب عاوتاني. حمزة كاين. انا زعما نقول لك رايي زعما بكل صراحه، انا ما عرفتش نقدر نبان لك مسطيبه، كيبان لي باللي خصنا مساعده. مساعدة طبية ولا شنو؟ من هاد الجهة l'assistance شنو هي؟ بحال اش؟ خصنا مساعده. بحال اش؟ بحال اش؟ أقول مساعدة على لك؟ المستوى التكتيكي لان خصنا ما عرفتش. هو داك المدرب اش يدير؟ شنو بغيتي؟ في عندنا مشكل اخويا حمزه. ما كاينش. سعيد. ما كاينش. خصنا مساعده، نكونوا flexibles، نديروا المغرب والمنتخب في المقام الاول. الا درنا في المقام الاول حتى واحد ما يحيد l'ego ديالو. الا الركراكي اليوم ما قادرش. ما قادرش، oui. مساعده، حنا ما كنقولش لك لا حكا طير لا، بعيد حنا على هادشي، mais حنا بغينا نلتحموا كاملين، اللي قادر يعطينا المساعدة يعطينا المساعده، لان حنا ما عندناش كيفاش تما كاش يدير. وما عندوش Coupe d'Afrique بهذا اللعب هذا. بهاد اللعب ما يمكنش اصاحبي. بهذا النشيط الهجومي والدفاعي وبهاد الاختيارات وبهاد la gestion ديال les changements وبهاد ما الدراري راه مالي، راه باقي ما تلاقينا لا مع جاكسون لا مع ادم ديالو، لا باقي ما طلع لا ايدين كرا لا محرز لا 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 صلاح. مرموش لا صلاح. واش بغيتو تسطاونا؟ راه باقي ما تلاقينا مع حتى واحد، حتى حد. عرفتي اخرى كي دايرين؟ تيطيروا بس. راه مالي راه moyen، راه مالي راه ils sont moyens اخويا حمزه، راه ماشي. واش كاين شي axial كيتعامل كيدير هذاك الشيء، كيدير هذاك ال tacle في ال carré بحال هكا؟ دير شي هذاك ال tacle في واش بغيتيني اش من كره بغيتيني ندوي معاك فيها اخويا نبيل؟ لا واش كاين شي لاعب كيلعب في هذاك المستوى كيدير tacle تمايا بهذيك الطريقه؟ ديرش. مهما صاحبك الغلط، الحجم ديال الغلط اللي دار في ال milieu terrain gérer. ما تقدرش دير هذاك الشيء. Gérer, oui, gérer. ما عنديش les les mots changements ما صاحبي. داروا، مشاو هما في وقت اللعاب اللي عندك مزيانين خرجتيهم، اللي كانوا تيشدوا الكره تيديروا لك الفرق شويه خرجتيهم دخلتيهم. وما كتقدرش تخرج حتى من la zone الاولى. لا صعيب. صعيب. صعيب بزاف. عمل يا ميق عطاه النيف نيف. من بونو كاع. عمل باش تكونوا واقعيين. واش يدير لك؟ زعما راه قول. واش يدير لك متفق بونو؟ معاك. هو اللي قدامه. انا متفق معاك، انا كنقول لك هذيك la zone كلها بونو أنا ديالها تنقول بكلشي لك هذاك ديالها، وراه كنلصقوه في بونو. ودابا بغيت نسولك، واش شتي شي وراه تنويع؟ فهمني، راه كنلصقوه في بونو. واش شي تنويع اليوم في الماتش عندنا؟ ترى بونو راه كيرجع عليهم بحال انا كنحس بونو بحال كيقول لي تشد عليا. كره انايا في la droite اخويا حمزة الملوب، انا ما شفناش تتبان لك كره في وضعية la droite كاع. الجسم ديالهم. راه مزراوي اللي كاين في ديك la ligne كيلعب كره. الحاج هو اللي كاين. ولكن ما حتى واحد ما كيلعب كره. Défensivement لا offensivement. فيما حطوا 10 تمايا 8 و arrière droit و ailier droit، وجاب الله ابراهيم اليوم تبارك الله راه كان مزيان. كان علاش مزيان. خرجتي اللي خرجتي؟ كان مزيان. خرجتيه. شديتي خرجتيه، علاش خرجتيه؟ مازال le changement ديال اوناحي تا هو. ما نخرجش انا اوناحي. نتفق عليه. خرج. السيباري. السيباري ماشي خصو يخرج، السيباري خصو ما première يطلعش mi-temps. ما يطلعش من ولكن ال vestiaire. ما نظلموا السيباري، راه التوظيف ديالو راه ميت. التوظيف ديالو ميت. التوظيف ديال السيباري انا ما عرفتش كيدير في ما ال terrain. تفيدك بوالو، وانت دخلتي الزنزولي في deuxième mi-temps دار لك الفرق في الماتش اللي فات، علاش ما تبداش به؟ السيباري عنده information وحده من عند باينة زعما في ال terrain، هو انه يتبروجطا صافي. الحاجة يتزاد الوحيدة زعما. هو انه يتزاد، الحاجة الوحيدة اللي كيدير. راه لعبت كيتزاد، راه دور ثانوي هذاك كيتزاد، يعني شي حاجة اخرى زايدة تزاد لك على الدور ديالو. تزاد لك، كان عندك حلول تتوصل. الزلزولي مازال كيبان لك puissant، كيبان لك يقدر يدير ذاك الدور ديال المهاجم الثاني اللي جاي من اللور. داك سميتو الاخر. السيباري. لا، ديال موناكو تا هو. بن صغير. بن تا هو pas mal، المهم. بن صغير. والله يا خويا الله راه مزيان تبارك الله وكويري في رجليه، ولكن راه ما واش شتي يا صاحبي بنادم، واش شتي l'engagement، واش l'engagement. شتي البيوت كيفاش كيتماركاو، واش شتي بنادم كيفاش كيدخل في ال duel، واش شتي واش وراه نص كره الا بغيتي ديها راه خصك عرفتي شنو دير اخويا نبيل. L'engagement اللي كان اليوم، l'engagement physique. لونهم. حنا المغرب 40 مليون كنظن بان اليوم شافوا وجه اخر ديال المنتخب. موالفين كنلعبوا مع الكونغو، فهمتي، برازافيل وكنلعبوا مع، اليوم شفنا بحال تصدمنا في المنتخب، mais اللي كيفهم في الكره راه عارف ما تصدمش. طريقه اللعب اخويا ما تصدمش. نبيل. ما تصدمش. التاريخ طريقة ديال مالي اللعب ما عندناش. التاريخ ديال مالي دائما في الدورات المجمعة تيكون قوي يا صاحبي. واخا ما كديوهاش واخا ما ولكن كيديوهاش. مالي راه من اقوى الفرق الافريقية اللي كاينه ومن اقوى والسينيغال. لا، هذيك حتى اللي كدوي هذوك ال top عاوتاني. كدوي على la top trois هذوك. كدوي على la morphologie ياك اخويا سعيد نتايا. دابا كدوي physiquement. كندوي كرويا اخويا سعيد وتقنيا. La qualité ما تكنيك. فهمتش انا كيفاش مالي ماشي من بين خمسة ولا ستة الدول المهيمنة على الكره الافريقية. Mais كيتصيدوا هما دائما، بحال دابا في la CAN كنخرجوا من كوت ديفوار، كانوا رابحين حتى الدقيقة الاخر مع كوت ديفوار في la CAN الاخر، وخسروا في prolongation je pense ب 2-1. هذه راه ثانويه، انت راك لاعب في ارضك امام جمهورك، ما قدرتيش تفرض سيطرتك، ما قدرتيش تفرض اسلوبك، حلولك الهجومية عقيمه، هذا طريقة ال rythme اللعب اللي ما لاعب كايناش. به، ال rythme اللي لاعب به ما يساعدكش حتى باش تربح فرقه ديال ال juniors. باش نقول لك كاين ارتجال، ما باغيش نقول عشوائيه، كاين ارتجال، كاين improvisation، كاين des individualités، فهمتيني، كاين اجتهادات شخصيه، كاينين لاعبين حاسين بالمسؤولية ديال الدورة وديال شي حاجة اخرى، ما نكذبش عليك. شنو اكثر حاجة خلعتك سعيد اليوم؟ الماتش. شنو هي الحاجة اللي كتقول هما تيوصلوا الماتش للبطولة كامل. دغيا. الماتش كامل اخويا، اش نكذبوا اخويا نبيل، لا défensivement لا ما شي عندناش فرقة طريقه. صحيحة، دغيا ما عندناش توصلنا طريقه للبطولة. باش نلعبوا، ما اسمح كايناش لي اخويا طريقه. سعيد، راه الناس تلومني على الطريقة لا، هذه لا، على علاش؟ ديالك تتقاطع عيني. علاش؟ لا بالعكس اخويا حمزه. أخويا. بالعكس حنا عادي، علاش؟ انا بغيت نقول لهذا ال point هذا قبل ما ننسى. انا كيوصلوا البطولة دغيا. صافي. كيوصلوا بزاف. البطولة دغيا، شنو السبب انهم كيوصلوا البطولة؟ السبب هو انك تتحس واش حنا ماشي compacts، ماشي حتى ملي كتضيعنا اليوم الكره ما كنلقاوش ديما شوف، زايدين هما كلاونا في milieu terrain، وحنا كما قلت لك خويا نبيل حتى الطريقة ديال اللعب ديالنا ما كانتش من الدفاع باش نخرجوا بكره، ما كانتش بحال بنادم تيتخبى، نقول لك بحال هكا face تشدا اكراد ولا تشدا الياميق، بنادم تيتخبى. تيتمجي خاص اوناحي يجي لنا مال حتى عند الياميق باش ياخذها باش يعطي عاوتاني المرابط passe un deux وتبقى تماك. ما لقيناش حلول. فاش خرج اوناحي راه حتى واحد ما بقى بغى يجي ياخذها. وهجمه منظمه. ما كايناش. ما كاين. وريوها ليا. ما كايناش. وقولوا لي كاينه وحده هي ديال première mi-temps اخويا حمزه، les un deux اللي لعب اوناحي اوناحي مع المزراوي. مع دياز. مع اللي دياز. باش تضرب. هذاك ال circuit هذاك اللي تنقولوا ليه ال préférentiel ديال وليد. ديال la droite. ديال la droite. ما هذيك هي حالتنا ديما تندوزو باجتهادات فردية ديال اللاعبين، وكل مرة وكيفاش. وكل مرة بلعابه، يعني كان شحال هذه كان فيه زياش وحكيمي وأوناحي، دابا ولا فيه أوناحي ودياز ومزراوي. بكل بساطة كون كانت استراتيجية او خدمة كانت كنتي غتشوفها في الجهة اليسرى حتى هي بنفس الطريقة. لا كنتي غتشوف هذاك الشيء اللي كيدار في la droite كيدار في la gauche، كيدار حتى في la gauche. كاين اخويا حمزة باش عاوتاني اللي ما خاصكش تشوفهم باش تخلق عاوتاني ديك ال déséquilibre، لان الا نوع الا بقيتي على droite ما غدوش، غتبقى على droite. هلكتي الحاج اليوم، ردتي لك مسكين. وريوني دابا شوف، وريوني شي نهاريات شدينا هنايا concentrينا اللعب هنايا باش نلقاو الزلزولي ولا نلقاو واحد les doublons وما شفناهمش اخويا حمزة، عطي الله gauche والدور ما كاينش هذاك الشيء. هادشي تيخلع ما كذبوش. Les relances ديال les actions ديالنا راك شفتوهم كيديرين les relances ديالهم حتى ملي كان بركين تيشيروا على دوك صحاب بومبيه ودوك اللي كاينين تمايا ودوك les ramasseurs. افرج لهم ضعف كبير في رجليهم، ضعف كبير. ما لاقينش الحلول. ال milieu terrain تا هو كيتخباو، ما باغينش يخرجوا ياخذوها، ما كاينش mouvement. وال rythme ما كاينش اخويا حمزه، وانت كيما قلتي لعب في terrain ك و deuxième mi-temps و un déplacement اللي كان libérer فيه واحد l'espace اللي كيطيح فيه ال milieu terrain كياخذها، كتكون عنده قراءة احسن وكتكون عنده رؤية احسن. شوف اليوم اختبرنا راسنا اخويا بنا ضعاف. اليوم شوف. بزاف. وما نكذبوش على راسنا، بنا ضعاف. اليوم ياك تعادلنا وكنا متفوقين ودرنا première mi-temps قوية بين قوسين، غير هو اننا دزنا la défaite من هنا، دزنا الكارثة كبيرة وسط ارضنا من هنا، surtout في الدقائق الاخرى. كنا نخسروا اليوم سي بصح في الاخر، خاص في الاخر صافي ولا كلشي طالع les contre-attaques. شحال مشاو من contre-attaque في الاخر؟ مشاو شي trois fois. milieu terrain ديالك عرفتي كي ولا دواره خاوية هنا ولاعب انت بحال هكا. واش الصدمة اليوم اننا جينا بحال تلقينا لشي terrain؟ واش هادشي علاش قبل كان خصنا؟ دابا imagine اخويا نبيل لعب مع السينيغال وداك les contre-attaques اللي جاو دابا المالي من دوك اللعابه اللي عند السينيغال غيضيعوا. ما تقدرش تمشي عندهم دابا. هادشي اللي بغيت والله ما يضيعوا. هادشي اللي قال سعيد تقدر تشوفوا من واحد الموجه اخر، وان هاد السنغال هادي راه ما تقدرش تمشي تبريسيها، غتولي لعب مع les transitions انت وتعتمد على l'explosivité اللي كاينه في les contres، وهادي وكنظن على انها تقدر تكون bénéfique بالنسبة على هذا حساب يعني اللاعب اللي تنلعبوا دابا لا هما transitions حسن. لا هبطنا من l'ego ديالنا كيف ما قلت لك نبيل، وتعاملنا على اننا حنا واحد المنتخب بسيط مرشح وبسيط وامكانياتنا بسيطة وبلا ما نقول شي حوايج اخرى، لان عندنا لعابه واعرين. واش نسولكم واحد السؤال؟ ما عرفتش واش خويا دير هذاك الشيء اللي كتعرف ال bloc bas، دير اخويا ال bloc bas ولعب ب les transitions اخويا وما نلومكش. بغيت نسولك واحد السؤال كيخلع شويه، لان انا عارف بان المشكل اللي عندنا هو تزاد جمهور يمكن ما جديد ولا المهم كلشي عنده الحق انه يتبع ومتحكم فيه متحكم. واش المنتخب ديالنا واخد اكثر من حجمه؟ عارفين لان الجمهور دابا ولا انواع، كاين جمهور ديال الواقع وكاين جمهور ديال المواقع، والجمهور ديال المواقع اكثر قوة من الجمهور ديال الواقع، لانك كتقدر تتحكم فيه، تقدر يدير موجه، تقدر توجه. موجه، تتوجه معلوم موجه. كل واحد داير 77 مليون page كيدافع بها على هذا وكيدافع بها على هذا ويدافع على هذا وي attaquer هذا وينوضوا وكيصيفطوا سكريبت لبعضياتهم، ها شنو غتقولوا، ها شنو غتبارطاجيو. لكن اخويا حمزة داك المصلحة ديال الفرقة فين؟ حتى واحد ما كي شوف هذا النوع ما كيشوفش مصلحة المنتخب، بلا ما نبقاو نكذبوا على بعضياتنا، حيت مصلحة المنتخب كنا نديروا حوايج في هذا العام ونص كان خصنا نديروا حوايج اخرين زعما. بلا ما نبقاو نعاودوهم، ما كان خصنا نديرو حوايج اخرين، حيت ال test هذا اللي درناه اليوم كان خصنا نديروه في هذيك العام ونص. نجيبو فراقي. كان خصنا نتلاقاو مع شي فرقه تعطينا الودنين مزيان ونجيو نجلسوا الارض ونبدا نقولوا ها اللي غيتبدل، ها اللي غيبقى. حنا راه خصنا نقلبوا على اللعابه، ماشي لا رانا عندي واحد le cercle خصني، لا راه بدا معايا. نبيل شوف. quatrième place. نبيل، شي اللعابه والله تا كاينين، شي اللعابه والله تا كاينين. كاينش، راه كاينين، mais انت ما قلبتيش. التوظيف ديالهم والطريقة ديالك باش تبينهم ضعاف. والكره راه جاوباتك، حتى دوك الاشارات اللي كنتي كتقلب عليهم وراه عطاتهم لك في بزاف ديال الماتشات وسط ارضك، غير انت ما بغيتيش تيقها وقلبتي على les excuses وحاربتي كل من تجرأ ودوا وقال بان راه داك الشيء تيخلع. هذا هو المشكل، راه مصلحة وحده والله. الا كنتي كتقلب على الاشارات ما تعطاوك الاشارات وسط بلادك امام خصوم تحتها. متفق معاك، ولكن شنو المشكل اللي كان؟ المشكل اللي كان هو في الرباحات، وقوال فيهم 200 كيلو. المشكل اللي كان في الرباحات، وان حنا كنا كنربحوا. راه هادشي اللي بغيت نقول لك، هذا هو المشكل. حنا كنا كنربحوا ودوك الرباحات كانوا مشكل لانهم كانوا كيغطيو لنا الواقع. C'est normal. شحال 18 ولا 19 match successifs، او الماتش الثاني في Coupe d'Afrique ال record تهرس. كنا شحال هادي كنا بلي حنا ما كرهناش نربحوا هذوك 6 ولا 7 الماتشات بلا دوك 19، هذوك 6 الماتشات ولا 7 الماتشات ديال Coupe d'Afrique نربحوا ما هما، ودوك 19 نعطيهم شي فرقه اخرى. في الماتش الثاني تهرس، ولكن يتهرس شحال. شنو غنديروا دابا؟ لان ما فصلناش les compétitions على بعضياتهم. حنا بالنسبة لينا la Coupe d'Afrique prioritaire، عقده كيف ما قلت اخويا نبيل، خصني نوجد ليها. انا بديت كنوجد ليها هذا ونبدا نفكر في الشابوات عاوتاني في ديال la Coupe du Monde اخويا نبيل، ودخلت راسي ما راه المغاربة فاهمين شنو كاين اخويا نبيل. ها تجبد عنا السطح. والله الا طاح لي السكر وحق الله العظيم. حتى انا والله الا خويا سعيد شري من عندي اخويا الله يحفظك. شريهم من عندك اخويا اشرف شحال. ما عندك والو حمزة اخويا. الله يخليك شكرا. الله يحفظك. ورانا حنايا ما لا ديال المدام الوالدة الخضريه الوالد عمي عمتي خالتي، المهم حساب طبعا يا خوادري يعني ديالي. راه خويا ديك كرتونة، راه كرتونة الشكاره. بغينا صاحبي عندي وصاحبي نفرحوا المدام ونفرحوا حمزة الشكا خويا، تكيتي على داك كاولينا فوندور اخويا. هاي بعدا فيها 8 بعدا ولا شحال pièces؟ 8. Oui. وعندك تخليهم 6. لا نقسم معاك نضربها هذه راه خويا والله عادي بالعكس. والله يجي يضربها هو، عطاه والله عطاه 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 عطاه، الله يجي يضربها هو راه عزيز عليه. علاش بيه دوك حنا اخو سعيد بالعكس هو عزيز عليه ديك التفال ديال الناس. ديال الناس عزيز عليا التفال ديال لا شنو حنا ما والله شنو هي؟ شنو هي هادي حمزة؟ مال انا نيكو، عطيني نيكو راه عطية الشمشم فيها. صرفقوا الله يجزاك. عطاك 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 عطاك. باغي البكيه هو بالي. الله عرفتي عبد ما حاملكش. حميد اخويا الله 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 والله الا واعر. الله كاولينا فوندور نضربها فوق الموتور كاع. مش قديمة fort. J'adore. طلع تريح فوق الصور كاع. يلا نرجعوا اخويا الماتش. حمزان خويا والله الا كنتفكر داك الماتش ديال الكونغو، عرفتي اللي خرجوا قالوا لنا فيه راه كانت الصهد. تيقلبوا على les excuses. تنقول دابا راه غيخرجوا يقولوا لنا راه كان الشتا والبرد، اللعابه ما سخنوش مزيان. والله وسولونا حنا اللي كنا باركين في les gradins، راه تشوف واحد البرد كان. نيري عاوتاني دوك التصريحات. حتى وغنرجعوا عاوتاني وغنطيحوا مع نفس l'adversaire زامبيا عاوتاني. لا راه صافي، راه غادي دماغي غادي bloquer ليا دابا. انا بدا ال carrière ديالي غنحافظ عليها. عندي الراس ثاني، عندي التصار. عبد لا، العزيز. دابا حتى ن motiver اللعابه، دابا باغي ن motiver اللعابه، باغي ن motiver ال groupe باش حمزة يديروا خويا، ماتش حمزة. كبير مع زامبيا يعني. حمزة. ولكن ما انت ت motiver ما بغيتش أخويا نعيش حمزة. عاوتاني. حمزه، انت ت motiver اللعابه. عاوتاني. ولكن باغي تشوف نفس الطريقه. ن motiver هم باش نتلاقى مع فرقه صحيحه عاوتاني. لا، ما خصنيش ن motiver هم حيت درتها في النسخة اللي فاتت. خصنا نبدلوا لقيت اعذار، قلت لهم لا، الشمس وحكا والواد والصهد والرطوبة واللعابه عندنا. واخا. حنا كنوجدوا في جيل، فهمتني؟ كنقلب تنعقل على داكشي اللي تقال. هادشي ديال الجيل وهذا. فهمتني. حنا خصنا نوجدوا نوجدوا la Coupe du monde، شوف. المهم. خويا نبيل ما انا ما غير مطمئن. لا خويا، الحمد لله، شو الطريقة اللي شفنا اللي اليوم راه اسمح لي تكون ماشي تكون مخلوع، خاصك تبقى تهضر مع راسك. والله الا تبقى كمدرب تهضر مع راسك، واش هاد الشعب تيتسنى فيا؟ واش شي كون خصني نخسر نشوفها طريقه اللعب مزيانه. لا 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 لا، واسمح لي، لا، نشوفها طريقه اللعب، نشوف الهجمات، نشوف les dédoublements هادي، نخسر الله ما يبقى فيا الحال. متفق معاك. لعب واحد مزيان. الناحية. نخسر الله ما يبقى فيا الحال، وكيسمح لي. دابا هو كيدوي على راسو، متقمص دور المدرب دابا هو ياك. وقال انا كون كنت مدرب زعما ما يجينيش. هو راه ديالنا كيجي الناس، تيجي الناس وتيخرج تيقول لك لعبت مزيان. كيبسط الامور. وسيطرت. اش ما كاين لا سيطرة لا والو اخويا. سيطرت حمزة. وخلقت نهار فرص. تيسيطر تنقول له راك مسيطر. واستحوذت، l'adversaire ما خرجش لعب معايا الكره. بالعكس. اليوم ما كاينش. لا، زعما تندوي معاك زعما على هذا فتاح، فتاح ياك، فتاح. فتاح المدرب ديال فتاح هذا. الله يسر. دابا راه قلت واحد الحاجة خويا فتاح، هي ان النتيجه، نسى النتيجة 1-1 راه عاديه، حنا ماشي مشكل، فهمتي؟ راه غتاهل. المشكل كتشوف بان كاين ضعف. الاشارات اللي كتعطي للخصوم. اه، راه ضعف. امام، في وسط ارضك، امام جمهورك. كاين ضعف. راه كنتي تقدر تتعادل وتخسر وانت دير شي ماتش وكتضرب البارات وكتطلع. ما يمكنش تعادل وتخسر اخويا نبيل، ما يمكنش. خصك تربح، تربح باقناع، وانت لا تعذبتي خصك تربح بهذيك الطريقة اللي قلتي، تكثر من المحاولات. وال rythme طالع. و défensivement مأمن. واللعابه ما مخلوعينش. اليوم شفت امرابط مخلوع، اما امرابط ما قادرش يشدها. صعيب. قادرش، ما قادرش امرابط، ماشي تحت الضغط بوحدو. واحد الوقيته مع ضغطوا عليه بزاف كيشدك كيسحب راسو، كيبدا يقول لا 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 غيجيو. كره تيعطي les défenseurs باش يزيد بها، تيعطي لهذاك اللي حداه، تيعطي بحال فيها العافيه. واش كره فيها العافيه؟ كره ما فيهاش العافيه. المدافعين ديالنا ما كيعرفوا ما يديروا، تيعطيوها لهم. ماشي ما عندوش. تيضربوا واحد la zone خاويه، كيقولوا لهم يلا سيروا presser. وما عارفين شو هما طوال مالي طوال، تتعطيها للكعبي وسط منهم jeu direct وتديو لك الديال ديالك ال deuxième balle، ما خديتي حتى كره. راك تكون لعبتي مع فرقه صحيحه اليوم ديال بصح اكون خسرتي. انا جاوني صحاح. ولكن اسمح لي، ماشي حمزه، ماشي بحال ما السينيغال. زعموش، جاوني ما زعموش، بقاو لعب متحفظين بزاف. ولا يمكن لك حتى ال terrain عاون شويه. راه ما تنساش راه لعب في les conditions ديالك، راه كتبقى لعب في les conditions ديالك، في جمهورك، terrain ك، راه جمهورك. راه عاونك. اخويا شوف. راه كل ما كانش هادشي يمكن كنت تخسر. عاونك، ولكن شنو الطريقه؟ شنو هي الطريقة باش تفرج هذا الجمهور اللي جا باش يعاونك؟ راه ما كايناش اصاحبي. توريني شي كره خرجنا بها من ال gardien، défense، milieu، l'attaque، شفنا les dédoublements، شد المزراوي عطاه الاخر، داز على الظهر، centrage. tir. ما كانش. عطوني واحد كيتير. عندنا فرضيات certes كنلمسوهم، ما عندناش كره جماعيه، ما عندناش. والو. ما عندناش مترابطات. عطيني tir، شكون اللي كيتيري في حتى المنتخب؟ واحد. تا coup franc ما ديال 25 متر وما شوف بن صغير كيضربها. قبيلة كتضربها الجول، anticiper عليه. حمزة. قادر خاوي ليه. حمزة خويا راه كاين. ما عندناش فكر. شوف، ما عندناش الذكاء. هو هذا. شنو عطاك كره ديال قبيلة اللي الاخر اللي بغى يرجع لل gardien براسو، على كون كان هذاك صلاح الدين فايق ما يتبعش l'action. وباينه عطاها خايبه. غادا الصيك، ال gardien جبدها بزز، باينة غادي ما يشدهاش. باينة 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 بانها غترجع. ما كاينش حتى حراميات، ما كاين والو، عباد الله لاعبه. لعاب سامح في. كل شيء، ماشي دوك اللعاب اللي طامع في اي كره، فهمتيني اش بغيت نقول؟ ما صافي ما ديك la rage سوقو. هذيك راه ما كايناش عند شما كلشي. ديك اخويا. ما كايناش عند كلشي، كاين عند مزراوي، كاين عند لا. وكاين انت كمدرب خصك تختار الناس اللي عندهم ديك la rage. منتخب هذا ماشي هو فرقه. ها انت دورك هو sélectionneur اكثر من هو مدرب. ماشي مدرب sélectionneur. جيب مدرب. واختار مزيان، اختار مزيان. ياك انت كتعرف تختار، وجيب واحد يتريني بهم الا انت ما عندكش افكار. واختار مزيان، sélectionner. اختار ودوي مزيان. ودوي مزيان مع اللعابه وجبتي العناوي وجبتي دياز، مزيان، bravo، mais الكره، الفكر، les idées، طريقه والو. style de jeu. حتى الناس اللي جبتهم يعاونوك راه بالك تيديروا لنا في الالعاب المدرسية تما، les jeux scolaires بركين. لا لا. نجبد لك الكفرة ديال دياز مع، نجبدها لك ولا بلاش؟ هادشي. واش عقلتي عليها؟ هادشي. ديال دياز مع صلاح الدين. شنو هو ديال الرصيد؟ صلاح هذيك راه هذاك بينما شوف. شنو هو الرصيد؟ شنو هو الرصيد اللي عندك باش تكون مساعد مدرب ديال المنتخب المغربي الاول؟ شنو هو الرصيد اللي عندك؟ فين خدمتي؟ اش لعبتي؟ اشنو ديتي؟ شحال ديال الدقائق عندك كمدرب؟ هو داز. شحال ديال الخبرة عندك كمدرب؟ الخبرة ديالو كمساعد مدرب تقتصر على مساعد مدرب. شنو هما الانجازات ديالك في هذاك ال poste باش فتي الناخب الوطني ملي كتشوف فيه كيتعذب بحال هكا دابا ياو ما لاقيش حلول؟ صعيبه. صعيب الحال والله تصعيب الحال. نكذب عليك اخويا ما صعيبه. نتمنى ما يكونش تحامل منا بزاف. لا بالعكس، حنا اخويا حمزة تنقولوا داك الشيء اللي تيبان لينا اخويا. واش حنا راه ما كرهناش نشوفوا l'équipe nationale ديالنا مزيان، ولكن بقى فينا الحال بعدا، فهمتي؟ بزاف. على كل ربحوا شفنا طريقه، اليوم غادي نجيو هنا ونبداو واش نطبلوا يتعادل ليهم كاع وغادي يتعادل كاع بهذيك الطريقة وتجي وتقول راه لعبتي الكره وما بغاتناش الكره وضربنا 600 برا ما شفنا والو اخويا. واش اخباركم بان ما درنا فرصنا قليلة. واش اخباركم بان ما درنا غير l'enchaînement ديال le deuxième mi-temps ديال يوسف اللي واش اخباركم بان درنا occasion وحده ديال يوسف اللي كانت غا خطا؟ واش اخباركم بان درنا occasion وحده؟ ما عندكش حلول. اللعابه اللي كانوا عندك يديروا لك الحلول شوية اللي كنا اليوم بعدا شفناهم ça va، بحال دياز خرجتيه مخلي واحد ما فيه ما يزيد، ما عاونك بوالو. والله العظيم والله les choix ديالو ديما تيبدا تيعاود، واش تيخاف منهم ولا فاز. انا كاين شي لاعب راه ما يلعبوش تماك اصاحبي، تيلعب هو بلاصتو كاع، ما بقاش فيه الحال. تم لعبوا في la gauche ما فيه هذاك، لا ما تيقصد، ما تي dribbler، ما تي centrer. بغينا شي défenseur. ما كاينش. سعيد عرفتي، بغينا شي défenseur تيعرف يخرجها برجليه و défensivement ضعيف، فهمتيني؟ عرفتيهم هادو كانوا بزاف، كانوا نقولوا زعما راه كويري الاخر راه عنده واحد الاخر. لا واش كنت كتسمع؟ لا حمزة عرفتي واش كتسمع غامق علينا بديك الكره ديالو، فهمتي؟ كان كيكذب علينا زعما، عرفتي زعما انت ما حاملوش، ولكن هو راه كويري كيخرجها. مشكل خويا راه ما بغاش يتقاد. والله انا راه بقاو جوج ديال راني نحل يا خويا. خلينا نمونطيو بهم. السكر طاح لينا. خلينا نمونطيو بهم. اسبانيا حمزة قبيلة في المرابط. راك حمزة بقات وحيده. المرابط ما بغاش يسالي هذا حمزة. المرابط واحد contre-attaque، واحد contre-attaque. شوف ساهله ساهله ساهله. اسمع المرابط واحد contre-attaque ديالنا غاديين بها، واحد contre-attaque. اسمع حنابيل صاحبي، راه ما تنحملوش انا صاحبي. مالك اخويا حمزة؟ شي الدري الصغار ما تنبغيش انا، سير ديرو مع ولاد. وحمزة بالك فيه 8 بغيتي دير لنا عاود. قبل الدري الشكلاط ديالي كامل. اسمع المرابط اللي هضرتي عليها. الدراري والله مرابط واحد contre-attaque ضاربنا عليها، جبناها وحدا عطاه ال défaut، عطاه المزراوي وعطاه المرابط. خاوي milieu terrain ويطيح، ما شافش هذاك اللي جاي من هنا وفي ضربه وحده. المرابط اليوم خويا عرفتي اش داروا اليوم؟ عرفتي اش داروا المرابط اليوم؟ لا ما كانش النهار تيكون المرابط مزيان نهار تنقولوا مزيان، اليوم راه ما كانش المرابط لا دفاعيا لا لعب في بناء. جواد قلنا ليه دير ال cadrage هو يعلق هذاك خاينا من اللور، ماشي ال cadrage. دير لي ال barrage. انت دارت اخويا. دير لي ال grissage. حمزة راه ما تدارت. فهمتي راه. راه ما تدارت، والله ما تدارت. واخا يكون حاكم لك خوك، فهمني، غيصبر. والله يجي يصبر. فهمني يا صاحبي. والله يجي يصبر. يكون حاكم. ابوك حاكم لك يصفر. يقول عيقت. وكون كنتي تا هو ال dernier défenseur، ما كانش المزراوي جاي من حمراء. بالله مزراوي. مازال على القانون، راك عارف ديال double sanction وهذاك الشيء. لا، حمراء يكون ما كانش انا مزراوي. راني كانف. واخويا شو. ربح ربح لبهاد، ربح اخويا. اش داير تما statistiques زعما والعيبات وهذاك الشيء، هادشي اللي خارج عندنا. نمشيو دابا نربحو عام ديال الشوكولا. عام ديال الشوكولا. صوب الحلوى، صوب اللي بغيت. عام ديال الشوكولا غادي نمشيو نربحو دابا مع العشران. عام ديال الشوكولا. عرفتي واعر هذا عام ديال الشوكولا. عام ديال الشوكولا، تبارك الله، عام. الشوكولاطه عام وانت مشوكولاطه. مثالات. ها هو كيتشارجا. ها هو، يلا عطينا خويا عطينا. يلا مشيو la publication انستغرام اللي مع فوندور. 3 2 1. حمزة تجي بنت ولا دري؟ لا، عطيونا، انا قلت بنت وقولوا دغيا. بنت. والله جا بنت، بالله العظيم. دزينا دزينا. الزينه. دراري واش ولاو؟ الحلقة ما فهمتش. دراري واش؟ الحمد لله. الحمد لله. العنصر النسوي تا هو. الحمد لله. احنا عزيز عندنا العنصر النسوي، شوف سعيد كاع كيموت على العنصر النسوي. دزينا تيري بالويت جوج، تيري بويت اللي طاقات نورهان وراديا ريهام وامي تازيوي. اش غديروا الشكلاط نتوما هذا الربعان؟ ربي والحناك. والله كياكلوا بالليل الدريات بزاف. والله بزاف تدوروا لي انا صاحبي. مبروك دزينا. ياك، تسلم. تيري بالويت، تيري بالويت اللي ربحت معنا سنة كاملة من الشوكولاتة. شكرا شكرا، bravo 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 دزينا، شكرا شكرا. زينة اختي. ومرة أخرى غتمشيو لل publication اللي مع فوندور دابا في انستغرام. كتعجبك هاد الدخلة اخويا حماد؟ ما تتبعش تصفيقه اخرى، صافي صفقنا دابا. صفقنا. نكوبيها ونديرها نكوليها في دبر راسك، بارك عليك. اما تطلبش منا. غتمشيو publication دابا اللي عندنا مع فوندور وغادي غتمشيو طاكيو فيها جوج ديال عشرينكم. ديروا like ال post وديروا abonner la page ديال فوندور في انستغرام وفيسبوك. الغيابات عندهم شي دور؟ بحال اش الغيابات؟ حكيمي مثلا. حكيمي كاين البوا ديالو تنحتاجوه، ولكن راه الدور ديال اللي قايم به المزراوي صافي، راه نستنى في حكيمي شوية. زيد حكيمي في à droite. قدام، دير oui. مزراوي à gauche قدام، تزيد دياز l'axe وتخليهم بجوج في الباندا، ولا تلعب مزراوي في l'axe، تعطي راسك شوية بعدها شوية ديال داك الطمانينة وشوية ديال الاستقرار، وكره تبدا تخرج نقية، و les lignes de passe بدا تلقاهم في ال milieu terrain، مرة مرة يبدا يزيد لك ال milieu terrain. ولكن هادشي راه امتى ديرو؟ دابا trop tard، راه تجربوا في ماتشات وماتشات وماتشات، وعينا ما نقول لك جرب، جيب وجرب ولعب وفلان ودير. بدع شوية تبدع. نصيري je pense خصو يبدا. خصو يبدا، حنا كنا ما مرة ما جوج. اما حد ما كاينش حمزة ايكامان، راه يوسف هو اللي خصو يلعب. يعاونك في balles arrêtées، يعاونك في نص بزاف. فرصة وصل لك لل poteau، وكون كانت عند يوسف الثقة كون خشى فيها رجليه. oui. كيف ما بس قال علاش ما خشاش فيها رجليه؟ علاش ضربها في الصباح؟ هو دار contrôle باش دايرها قدامه. خاف يخرج على الكادر. فهمتي، ما تاقش، قال لي يقدر نضربها تولي طايره. طايرة برا ولا شي الكادر. حاجة. فهمتيني. اما كون خشى فيها رجليه هو مع ستريو en face، تقدر ال gardien ما يبانش، ما تبانش ليه. يعلق عليه، ولا عنده ديك الثقة ديال يوسف، يوسف راه كيبلاصي. لا، راه كيضرب عنده ضربها ما كلشي. ضربهاش مزيان، واخا راه ما ضربهاش enchaînement مزيان. هذا. دايرة واعرة. حن فيها، فهمتي، محن بحال حن فيها ما لا، وكيفاش اللي خاصو يدار دار، ولكن في الضربة ولي راه ما ساهلاش، راه غادي تيجري وبدل وضعية الجسم ديالو. ودارها قدامو. قدامو ودار شاف poteau، c'est un enchaînement، ما تقدرش تلومو عليه. الجول اللي مزيان هو كون كانت عنده الثقة والجمهور عاطيه الثقة، كون راه غبرها يوسف. مزيان دويتو واحد le point. واش الدراري ما كتحسوش بهم عندهم la pression؟ واش عندها دور la pression؟ بالعكس اخويا نبيل. واش واش بغيتي هاد نديرو؟ la pression؟ ولا ما عرفتيش انت ولكن اي منتخب كيستقبل في بلادو عنده la pression، زعما عادي، بالعكس خصها تاخذها positif. positif. راه لاعب ربحتي ماتش الاول، عندك ماتش الثاني، واخا الخصم ماشي بحال بحال، ولكن بالعكس الجمهور معاك، terrain ك انت، الطريقة باش تلعب ما كايناش اخويا. غنعاودوا نفس الهضرة اخويا. الناس نبيل. كيديوها في terrain هم زعما اخويا حمزه، هادشي اللي كنعرف زعما. لا، حيت انا عارف معني اخويا سعيد. لا، دا في ال terrain ديالك بطريقه، وريني الطريقة ديال دابا اللعب، وريني الكره، وريني انا معاك، بزاف. انا كنقول لك غيجي مثلا هذا العذر. راسها وريني سيطرة. غيجي هذا العذر ديال لا راه الدراري مبريسين حكا، ولكن ما يمكنش، راه عندي امثلة بزاف، الناس داو في terrain هم وكلشي عليه la pression، كلشي عليه la pression. اي واحد كيلعب في terrain عليه la pression. شوف انت كيفاش غتاخذها من الناس كيديوها في terrain هم. الفرق الصحاح فاش كنظموها كيديوها. ولكن تديوها بطريقه، اسمح لي نبيل اخويا، تالية بطريقة تشوف هذيك la rage وتشوف الناس داخل تتقاتل وتشوف الجو وبالكرة. وتشوف وكوره. الكره. ما يصير. اش ما يصير، مشات داتها برا داتها برا ارضها وبالكره. وفي ارضها. خلي ديال ارضها راه ما لعباتش الكره. ديال 2006 ولا ديال 86؟ 2006. ديال 2006 والله ما لعبات الكره فيها، مازال ديال 2006 كان بكش بنت ربح تما ولا mais كتقاتل. كنتقاتل. La rage. اما ديال 2008 واعرة هي الواعره. والله أحسن عيني وحدة. كيضروك بالكره. احسن وحده ديال عبد ربو حمزه، فاش تزاد عليهم عبد ربو. غالي. وغالي وبوتريك والمحمدي حسن. والمحمدي في متعب. احمد حسن ومتعب وعمر زاكي القدام. تضرك عينك بالكرة بالله بلا. عبد الشافي ولا السيد معوض ديك الساعة كيلعب؟ عبد الشافي يمكن. عبد الشافي. وفتحي كان في la droite. اللي ضرب. فتحي في la droite. وفتحي في la droite ولا المحمدي، فتحي كان كيلعب في milieu يمكن. لا، arrière droit. 2010. ياك. كان سيد معوض في 2010. سيد معوض. ياك، اخر 2010. 2010 هذه كيف يربحوا الجزائر، ضربوهم ب4. ب4 في ال demi-finale. ودوا حنا ما نقولوش عندنا الزلزولي وعندنا الماتش دياز. ايوا تما خصهم وعندنا يبينوا ليك. ماتش ديال الكاميرون، زيدان مشى كيفاش؟ غمق على اش قلت مشى غمق على سونغ. هما خاصهم يبينوا عرفتي لي. لا مزيان ناخذ هاد les exemples. مشى غمق هذه على اللي سونغ. كيدوي لك عليها ديال سونغ ديال زيدان، واش عارف كرة قبل؟ ميتة. لا، كره ميت. اللي ماركا بوتريكا. ايه، 1-0. واش عاقل المجريات ديال الماتش فين كانت غاده؟ كاميرون كانوا ساكنين. وساكنين. ساكنين عند مصر، كانوا غيماركيو، نازلين عليهم غير مصر قدرش تنفس. وتعبتي على جيل عند كاميرون. ما يمكنش. جيل هما كانوا لا، ما مبومين. كاينش، لا. ما كانش معاهم هذيك الساعه. هادو 2000 و 2008، ما يمكنش. ولا كوت ديفوار قبل منهم. ديال 4-1. زادوا صحاحوا من بعد 2006، زادت la Côte d'Ivoire صحاحت في 2008. ضربهم ب4-1. ضربهم عرفتي شكون اللي فيها؟ جيريفينيو، كيتا، عقلتي على كيتا كيشير؟ عبد القادر كيتا. القادر كيتا كيشير بها كيماركيها. احسن arrière ailier droit كان في هذيك الوقيته، في هذاك الجيل. كيشير بها كيماركيها، حرفيا كيماركيها. كان كيلعب في فرنسا. عبد القادر كيتا مصيبه. دروغبا كالو. اش داروا ليه؟ كالو. ربحوهم بهذاك توني بيض عمر زكي، اش دار لهم عمر زكي هذاك النهار؟ ماركا شي جوج. كانت النفس. 4-1. بالنفس، كانوا يلعبوا بالنفس المصريين. يعني عليك اصاحبي، نشوفوا هذوك الماتشات تاع حنا صاحبي، نشوفوا الماتشات اللي داروا الجيل ديالنا ديال 2004 على هاد مالي اللي ما شديناش، عطينا 4 في demi-finale. ها. كانوتي ديالهم. على الجزائر بقيناش خانقينهم 98 دقيقة بالبيت اللي ماركاو علينا. وكون خسرنا كاع مع الجزائر. زائد ال prolongation. على نيجيريا في premier match، ماشي كلشي كان كعاطي الربح لنيجيريا، شديناهم كليناهم بدراري ما تيعرفهم حتى واحد ديك الساعه. كيكونوا كويريه اخويا حمزة واخا. يعني كانت la rage، كان الزايري الشماخ. وكاين واحد l'équilibre، السفري، قاسيد، نيبت، طلال، وادو. والله ما تشوف بوطونه. كان حتى وليد. كان وليد bien sûr. هاد ثلاثة فلاكس، والله لا شتي بوطونه. طلال. اكرم الروماني. الله يجرب. وقاسي. وشكون اللي كيدخل يعاون في الاخر؟ قاسي حدا. قيسي والواد. قيسي milieu. قيسي. شكون اللي كيعاون يدخل؟ لا، قيس ماشي. والحديود. ماشي. لا، قيسي، قيسي. برافو برافو. قيسي، عبد الكريم. قيسي نقول. شكون؟ يلا، شكون اللي كيعاون في الاخر؟ حديود. حديود. كيدخل في الدقة 80، كيدخل يعاون حديود. دخلوا مراد يدخلوا مالو، علاش ما يدخل؟ حديود كان كوير. كيدخل يتقاتل حديود. مختارين. مختاري، نبيل باها. موحى اليعقوبي. موحى. موحى المختار. موحى راه كيدير. شو les changements اللي كانوا موحى نهار دخل نهار تزير. راه موحى راه كان كيدخل كيقلب ماتش. كيقلب ماتش. مختاري تا هو. عمرو دخل titulaire. تيدخل تيقلب ماتش، حنا عارفين موحى غيدخل يقلب ماتش. يعقوب. شو صراحة ال changement كيدير. الزكي كانت جاب دراري. اليوم les changements. حنا راه عندنا الزلزولي وعندنا هادي، ولكن ما عندناش مدرب اللي يخرج من دوك اللعابه داك الشيء اللي بغينا منه. يمكن. والله العظيم عرفتي حنا نكونوا باركين وعندنا الزلزولي، عندنا دياز، عندنا مزراوي، عندنا باش نكونوا واقعيين، انا متفق معك، mais كاين دراري ماشي en forme، تعيط لهم ماشي en forme زعما للاسف. ولكن للاسف هذه حقيقه. شوف نبيل خويا، دابا ما بقيتش ماشي وقيت هاد الهضرة دابا، فهمتيني؟ حنايا تنقولوا هاد الهضرة راه بقى فينا الحال وصافي، ولينا شاكين في راسنا. فين شفنا الماتش مع مالي، مالي فرقه مزيانه، ماشي ما مزياناش، ولكن راه ما كايناش، كاينين فراقي صح منه. بزاف. فهمتيني؟ غنتعذبوا. خويا سعيد، كنا متفائلين. وباقي متفائلين اخويا حمزه، ولكن تولى يدخلك شوية الشك. مازال. الطريقة اللي تتشوفوا شويه. لا، ما كندويش على زعما على اننا فقدنا الامل اخويا سعيد كاع بتاتا، غير هو كنا كنقولوا راه ما غنساو ديك السلسلة ديال الانتصارات وبالاداء ديالها وبال mécontentement ديالنا على الاداء في شي مباريات وداك الشيء. قلنا راه غندخلوا la compétition، ما تبقاش هاد، ما نبقاش نشوفوا هاد الاخطاء هادو، غنمشيو نشوفوا دراري صحاح، نشوفوا دراري créatifs كيعرفوا يلعبوا مع راس بعضياتهم. كنا كنتسناو وجه اخر. منسجمين مع بعضياتهم، كاينين automatisme ات، فهمتيني؟ بحال كنا كنتسناو هاد ال Coupe d'Afrique الدراري يدخلوا بوجه اخر، نشوفوهم بواحد ال style اخر، نشوفهم impliqués، دايرين بان هاد ال compétition هاد الشهر غيتقاتلوا فيه، هاد الشهر ديال حياتهم. كنا باغيين بحال هاد نحسوا بحال هاد الشيء. كتشوف باش كاين وحدين. ما تعميم. كتشوف لاعبين كيلعبوا بروح كبيره، وكنشوفوا وحدين اخرين عادي، زعما لا شيء يذكر داخل الملعب. وتحية للعيناوي وتحية للحاج مزراوي. مزراوي الليل. يمكن عاد فهمنا علاش مزراوي يمكن تعصب شوية في ذاك الماتش الاولاني. تحية لهاد جوج لعابه بزاف درجه كبيره. ودياز تا هو شوية اليوم كان. والله الا دياز. تحية للسي ابراهيم. انا كيجيني دياز والله الا شوف في كاع الماتشات واخا ما كيكونش مزيان كتحس به ديما باغي يحاول، فهمتي؟ اليوم راه حاول. هاد les trois éléments هما اللي اليوم. ونفيسه شويه، شي دياز والله الا نفيس. اليوم راه كان مزيان، هذاك ال changement تفاجات اللي دير الكراكي انا عليه. ما عرفتش علاش. حتى انا ما عرفتش اخويا حمد، انا فاجئني ال changement ديالو، هو اللاعب الوحيد اللي كان تيدير لك الفرق، تيوصل. واخا كياخذ parfois des risques وكيمشي كيزعم. combatif، كيدير الحل. كيحاول. كيدير الحل، كيدير الحل، كيبقى حتى كتصدق ليه، كيجرب، تايق في راسو، تايق في les qualités اللي عنده، فهمتيني؟ هاد الشخصية ما عندش شي لعابه اللي عندهم des qualités اللي احسن منه. كون كانت عندهم الشخصية ديال دياز كون داروا ما عرفت شنو داروا. بصح oui، وما بقاش تخرج اوناحي، بما انك انت ما عندكش واحد ال fond de jeu، ما بقاش تخرج اوناحي لانه الوحيد اللي كيمشي يجيب الكره، ما بقاش تخرج. وني stérile عاوتاني. واخا. داكشي راه فهمتك، راه نحله كويري وعجيب، وني خصو équilibre، خصو حداه، حط حداه كويريه. صح. حط حداه كويريه تا هو، ماشي يطيح حتى هو حتى لتحت، ماركي لك ويهاجم لك، حتى ما هو غوليت هو اللي كان في العاب واحد، هو اللي كان كيدير هادشي. هو اللي كيهاجم ويطلع ويهبط. صعيب صعيب. الله يصوب. شكون اللي جاب؟ حتى واحد. عطينا خويا النتيجة ديال السي سعيد. فتاح. 2-1. انا بعدا l'adversaire انا كنت قريب. انت انا كنت قريب شويه. شحال قلتي انت؟ 2-0. 2-0 فنيت 2-0. يا مي عطاك لا سير يا مي خويا حجره مالك. ايوا نمشيو لعبه ملك التوقعات مع CH بانك. اذا نمشيو للعبة ديالنا. اخر تصفيق عيان. زبرناها في هذا الماتش، جبنا zéro اخويا. واش بغيتينا كنا نعادلوا ال sélection ديال انا غنشوف عباد الله ترى بنادم دار 120. راه تلقى شي واحد تما مخدم داير تعادل X للمغرب هذاك. كنطاط هذا، فهمتي؟ مريض. donc هاد العشرانه دائما في لعبه ملك التوقعات مع CH بانك، حنا لاعبين لعبه، هاد اللعبة العشران حنا راه جايين فيها نقطة الاول. هاد الماتش ما فيه ياك. شحال عطى سعيد؟ شنو التوقع لسعيد للمغرب مالي؟ 2-0 سعيد. ولكن راه هاد المشاركين هادو راه مشاركين بالماتشات كاملين. حنا بوحدنا وهما بوحدهم. انت شحال قال؟ 2-1. زقل حمزه. يوسف. يوسف كون ما كنتوش تتبيكيو عليك ولا ضرب عليه الشبك. بعدوا منه، لا ماشي نتوما. لا راه حنايا، راه شتي فين انت هادي بغا يلوع علينا. وانا شحال قلت؟ صافي، مساحة مساحه. خاصك تعتزل من التصويت. donc العشرة كنبقاو دائما نقطة نقطة نقطه، خصنا نتحركوا شوية وغنمشيو دابا. قرب باقي الجولة الثانيه، الجولة الثالثه، وديك الساعة غادي نشوفوا شكون اللي ربح. غنعطيكم العشرين ال classement ديال الدراري في لعبه ملك التوقعات ديال CH Bank، اللي تقدروا تدخلوا في ال lien اللي كاين في description، اللي هو chgames.ma. المركز الاول زكريا كريري، عنده 120 نقطه. زكريا كريري راه حبس الخدمه، خدا congé. ما تيكركرش، ما تيكركرش هذا التوقعات. عطى التوقع كريري، كريري. مشى لك ال plane تاعي كاين تمايا ممنوع. هو بلاتي راه راه داك هو كريم كريري، راه هو داك. شكون اللي جابو؟ كريم كريري، زكريا كريري. زكريا كريري راه هو تما داير faux compte داخل. والله يجاوب زكريا والله. جات مع كريري بصراحه. صاحب 100 نقطة، المركز الثاني سمير السوردي، علاء الدين الفيس هو 100 نقطة. برافو. المركز الرابع حمزة السعداوي 95 نقطة، توفيق دبية 95 نقطة، عبد الرحيم بالليل بليلي بليلي زيد 90 نقطة، 90 نقطة زياد شنة، ياسير وفاضل 90 نقطة تا هو، 90 نقطة تا يوسف لاكرار، و90 نقطة العماري محمد. هادو هما العشرة. يوسف محطة. يوسف لاكرار المحط ولاد زيان، يوسف ولاد. donc هما العشرين، هادو هما العشرة bien joué. الاولين في ال classement. عليكم. برافو عليكم الدراري. برافو. برافو. donc شوية البرد كاع. من هنا لنهاية la phase de groupes راه غادي يربحوا 10 ديال العشرين. المركز الاول زكريا كريري هو اللي عنده ال play الى حدود الساعه. بما انكم جوج ماتشات المغرب، نحاولوا معكم في شي منتخبات اخرى تستقليكم. سير. ياك؟ ديال غدا. ها. ديال السنغال، الكونغو. راه ماتش ثاني كيدير. اوغندا وتنزانيا تا هو نيجيريا. السنغال والكونغو راه هي ما بانش لك. يلا يلا. يلعبوا. سعيد، السنغال وكونغو، وقيد قيد. السنغال. شحال؟ مش قاصحة. 3-1. السنغال. حمزه؟ انا 1-1. حلف بالله. والله. انا كنقول السنغال 2-0. 1-1. السنغال 2-0. اوغندا وتنزانيا، سعيد، نعطيهم التعادل. لا، اوغندا تربح. هذا ماتش. انا عاطي تنزانيا ربح 2-1. انا كنقول 0-0. انا اوغندا 1-0. وقمة الغد 9. نيجيريا l'affiche ديال وتونس. 9، نيجيريا وتونس. سعيد فتاح. X. ويلي. انا اللي قلت X. انت X. شحال X؟ score exact. 1-1. 1-1. سعيد. تربح تونس. شحال؟ 1-0. 1-0. انا كنقول نيجيريا 1-0. وكنذكركم العشران بالمسابقه ديال كيا باش تربحوا معنا tenue ديال المنتخب الوطني المغربي. شو شاء الله. ال publication اللي مع كيا collaboration في انستغرام، تقولوا information ولا option قلناها في الطوموبيل فاش كنا جايين على كيا سبورتيج، باش تدخلوا tirage au sort وتربحوا معنا tenue ديال المنتخب الوطني المغربي. كاكينيو، how are you today and what the الله لا beautiful. wonderful. والله لا wonderful. الله يحفظك خويا نبيل. تا سالا ومن قبيل الشيء. اشرف العشرين نموتوا عليكم. برزاق، الله يرحم لك الوالدين and plaisir، وتحية لمولاي كاكي سيدي اشرف الحبيب، العشران ديالنا عزاؤنا واحد. العشرة كنموتوا عليكم. اشرف المتزوج، تحية كبيره، الى اللقاء، تشاو تشاو.